احنا عندنا كلمة القيم أو قيمة. احنا نقول إنسان صاحب قيم. شنو يعني قيمة؟ أو شنو يعني قيم؟ هلا؟ هي مبادئ وقيم مع بعض. أبي كلمة قيمة إيش معناتها؟ يعني شنو إنسان صاحب قيمة؟ أو عنده قيم؟ يعني شنو؟ مثل عليا. مثل عليا. ماشي، احنا خلونا بالعربي الكويتي نتحكي. قيمة يعني سعر، عدل ولا لا؟ كم قيمته؟ كم سعره؟ يعني لما نقول إنسان صاحب قيمة يعني إنسان سعره عالي، عدل ولا لا؟ شنو اللي يخلي الإنسان هذا سعره عالي وهذا رخيص؟ هي هذه يا إخواني، باختصار هي الطريقة كذي. في بعض القيم اللي هي الأشياء النفيسة ذات قيمة وسعر عالي، اللي يتمسك فيها بيصير سعره عالي، واللي يتركها ما له شيء، يصير ببلاش. الآدمي كله صفر مجاني بحسب القيم اللي يتمسك فيها. طيب منو اللي يحكم ان هذه هي قيمة تسوى او ما تسوى؟ احنا الحين لما نبي نتكلم في مجتمعنا او في عالم عموما، يعني الناس يختلفون حتى على القيمة الواحدة. مثلا لعب الكرة قيمة ولا مو قيمة؟ يعني هل اللي يكون لاعب يعتبر صاحب قيمة ومبدأ؟ بس سعره عالي اليوم، عدل ولا لا؟ سعره عالي لاعب الكرة، يسوى ملايين الناس ويدفعون له ملايين. طيب الحين ما نفهم احنا لعب الكرة الحين قيمة ولا لا؟ يعني اني اكون مطرب او ممثل قيمة ولا مو قيمة؟ يعني هل اذا صرت انا مطرب وممثل راح اكون صاحب قيم ومبادئ؟ بس الممثل سعره غالي والمطرب يدفع له. احنا ليش قاعد نقول يا جماعه احنا بنعرف هل هذه قيمه ومو قيمه على اساس انا اتعب عليها ولا لا؟ في ناس راح يقولوا لك هذه اكيد قيمه، مو هو الناس تقول، المجتمع قاعد يقول كله، اللي قاعد يستقبله ويرحب فيه وهو بالنسبه له شخصيه كبيره ويدفع له الفلوس كلها، وفوق هذا انت تقول لي مو قيمه؟ يعني شنو قيمه؟ احنا نبي نعرف عشان لا نتعب، لان الامثله كثيره. ما بيعرف الحين هذه قيمه ولا لا، انا بيعرف منو اللي له الصلاحيه اللي يحكم في النهايه. القاضي حضرتكم، من هو القاضي اللي يقول هذه قيمه او مو قيمه؟ هذا يسوى او ما يسوى؟ احنا راح نختلف، واحد راح يقول اللعب قيمه، واحد راح يقول الفن قيمه، واحد راح يقول الرقص قيمه. طيب عطني واحد يفصل